ساندويتش حلوم شيء من الآخر، سهل وسريع وجدا لذيذ، ينفع للريوق ولللانش بوكس. على المقلة نضيف شوية من زيت زيتون الوالي وجبن الحلوم، وأول ما يتحمر معنا نطلعه، وبنفس المقلة نضيف الطماط، ومن يتحمر نطلعه، وآخر شيء نحمص التوست. على جنب نضيف شوية من الزعتر مع زيت زيتون الوالي ونمكس، ونبدأ نرتب الساندويتش. توست نضيف عليه الزعتر اللي سويناه، جرجير، جبن حلوم، طماط وافوكادو، واخر شيء نضيف دبس الرمان. واسمع الصوت. وبكذا يكون افضل ريوق جاهز معنا. هذا الشكل النهائي. بالعافية علينا وعليكم. سلام.